السلام عليكم. بهذا الفيديو حنتعلم عن 4 دوال بسبب انه انا وضعتهن 4 مو 2 ولا 3 بسبب انه هي اخر 4 بهذا الموضوع الكومبلكس نمبر، واضافة انه هن اشياء سهلات وبسيطة اللي هي اول واحد Imsqrt بمعنى انه السكوير روت الجذر التربيعي للعدد الكومبلكس، والسب اللي هو الطرح، والسم هو اللي هو اكيد نعرفه احنا كلنا اللي هو الجمع، وبالنسبة للتال فهو يعتمد على هذه المعادلة. فنبدي باول واحد اللي هو شنو؟ الجذر للرقم الكومبلكس. فأول شي خلينا نحول انجليزي. تمام. 5 زائد 5 اي، وبهاي الحالة عمود يكون الموضوع اسرع، فبس نكتب Imsqrt وبعدها احدد اللي هو شنو i3 i4 i3 ندوس انتر. هذا بالنسبة لأول واحد اللي هو قام شنو؟ بأخذ الجذر التربيعي للرقم اللي هو 5 زائد 5 اي. اما بالنسبة للطرح فاكيد بما انه طرح فهو حيحتاج الى مكانين وليس مكان واحد، فلنفرض انه احنا نعطي هذا فاصلة هذا بسبب انه احنا هسه حاليا عندنا هذا فارغ، فنخليه 6 زائد 6 اي. تمام. فظهر لك بهذا الشكل، وتقدر انه مثلا تسوي هو عملية طرح، فالموضوع سهل جدا. فانت تخيل اذا انا وضعت 9 9 كم ناتج، فحيكون ناقص 4 ناقص 4، يعني طرح الحقيقي من الحقيقي والتخيلي من التخيلي. اما بالنسبة للجمع فنفس الموضوع اللي هو شنو؟ ايضا لازم يحتاج شنو؟ يحتاج الى 2 اللي هو اي 3 فاصلة، لا مو نقطة فاصلة، اي 4 بالضبط. قام بجمعهم اللي 5 زائد 9 والخمسة زائد 9، حقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي. اما بالنسبة للاي ام تان فبهاي الحالة حيعتمد على هذه المعادلة، يعني حيطلع الساين لهذه الرقم وبعدين الكوساين هذا الرقم وبعدين يقسمهم على بعض، فطلع لك هاي النتيجة. اتمنى انه تكون هاي الاربعة واضحات، ومثل ما وضحت بالاي ام اي شيء بدايته اي ام فما هو خاص بالكومبلكس نمبر. والنقطة جدا مهمة اللي هو انه تقدر تحدد خلية، تقدر تكتب العدد بداخلها، وتقدر انه تكتب كومبلكس وتحط له الحقيقي يعني بهذا الشكل. عمود لا تنساهن كومبلكس تعطي مثلا 4 4 تمام، وسد القوس تمام، ايضا يعطيك ناتج. فنقطة جدا مهمة اللي هنا انه تقدر تعوضها بعدة اشكال. اوكي، نهاية هذا الفيديو، نراكم في الفيديو التالي، مع السلامة.